سيدي شياطين الكيبوب، يدق جرس الباب عندنا الآن. يجب أن نذهب إلى الباب فورا ونفتحها. مرحبا رومي، ماذا تفعلين هنا؟ عليكم حتما مشاهدة فيلم وحش البحر هذا الآن. شكرا رومي، لكن ما هذا؟ ماذا علينا أن نفعل به؟ وحش اليد البحري يتحرك. إنه حي، لقد رأيته في الماء. ظلاله تتحرك تحت السطح وتظهر يد من الماء. من فضلكم شاهدوا الفيلم وساعدوني. إلى اللقاء. وداعا رومي، هل سمعتموها؟ يجب أن نشاهد الآن معكم حتما فيلم وحش البحر ذي الأيدي. ماذا ننتظر أيضا؟ رومي تريد الآن أن نشاهد معكم هذا الفيلم عن وحش البحر ذي الأيدي. انظروا كيف وحش البحر اليدوي ينظر بش، ومن فوق الماء تطل يد. لا يجب أن نضيع الوقت، يجب أن نضع الفيلم الآن فورا. قبل أن نشاهد فيلم وحش البحر معا الآن، ضعوا إعجابا لرومي وسأقوم بتشغيل الفيلم الآن في 3 2 1. هذا هو وحش اليد البحرية. كم هو قبيح المنظر، كالدودة، وتبرز منه يد صغيرة من الأعلى. وهذه الإحداثيات يجب أن يكون هناك بالبحيرة. يمكنكم رؤية رومي أعطتنا تلميحات هنا عند هذه النقطة الحمراء، وحش اليد البحري. لكن كيف يمكن لوحش كهذا أن يعيش بيد واحدة فقط؟ انظر، نحن الآن عند البحيرة مباشرة. أنا متحمس لما سيحدث الآن. هل تعتقد حقا أن وحش اليد البحري هناك بالضبط؟ حتى الآن لا أرى شيئا، فقط قوارب محطمة وغابة. بالطبع القوارب حطمها وحش اليد البحري. أنا متحمس لما سيحدث الآن. ها هو ذا، هذه اليد، وحش اليد البحري. يمكنكم رؤيتها، اليد التي تطل من الماء لكن لا تخلط الأمر. فأسفلها يوجد وحش عملاق آخر. ألا أستطيع النظر؟ أطفأت التلفاز. أصدقائي، هذا يعني أن رومي تحتاج مساعدتنا الآن، وعلينا أن نطير بالدرون مباشرة إلى هذه البحيرة. وحش اليد البحري يقع بالضبط عند هذه الإحداثيات 51 درجة شمالا و92 درجة غربا، وهذه البحيرة تبعد عنا 5 دقائق فقط. رومي بحاجة لمساعدتنا، وسنطلق طائرتنا المسيرة الآن. هكذا يبدو وحش اليد البحري، لذا ابقوا متيقظين. سنطلق الدرون في 3 2 1. لقد طرنا بالدرون مباشرة إلى الإحداثيات، وها هو ذاك البحر أمامكم. هل تعتقد حقا أن وحش اليد البحرية هناك؟ يجب أن يكون وحش البحر اليدوي هناك. لا أستطيع تخيل غير ذلك. إنها رومي وهي تبحث عن وحش البحيرة. إذا نحن بالتأكيد عند البحيرة الصحيحة. هناك وحش البحيرة، لكن رومي اختفت في مكان ما. ربما لديها بالفعل خيط ساخن. ربما تعرف بالفعل أين وحش البحيرة. البحيرة كبيرة، لذلك لا نعرف بالضبط أين الوحش. عليكم الانتباه لذلك. هذه يد تبرز دائما من الماء. جرد يد واحدة فقط وتحتها الوحش في البحيرة. سنحلق أبعد. سنبحث الآن عن كل شيء. نعلم بالتأكيد أن رومي موجود هنا بالفعل، لكن أين وحش البحر اليد؟ سنكمل الطيران. ورومي هنا بالفعل، وترون إنها تدقق النظر في البحيرة. لقد وجدت الوحش. هذه يعني أن رومي تعلم أن وحش بحر اليد موجود في هذه البحيرة. الآن علينا فقط أن نحلق بالدرون لمسافة طويلة، ثم سنراه ونجده. من أجلكم سنحلق الآن بدروننا فوق هذه البحيرة، ونأمل أن نجد وحش بحر اليد. ستكون هذه المرة الأولى التي نرى فيها وحش بحر اليد مباشرة معكم. انظروا على وجه. هناك اليد. هناك حقا وحش اليد البحري في البحيرة. لقد رأيتموها، اليد خرجت والتفتت. وهل تعلمون ماذا يعني هذا؟ عندما تظهر اليد فقط، تحتها يوجد وحش اليد البحري بأكمله. سأواصل التحليق فوق البحيرة لأجلكم، ربما نجد. لا، هنا وحش اليد البحري بأكمله. يمكنكم رؤيته، يبدو كدودة، مقرف حقا، لزج. لكن أين ذهب؟ هل هرب؟ بالتأكيد ربما هرب أو ربما غطس. يجب أن نتصل برومي حتما ونخبرها أننا وجدنا وحش البحر اليدوي. ماذا ننتظر لنتصل برومي؟ نحن نتصل برومي الآن. نأمل أن ترد على الهاتف. يجب أن نخبرها حتما أننا رأينا وحش البحر اليدوي. مرحبا رومي، لقد رأينا وحش البحر اليدوي لكننا فقدناه. هل تعرفين أين ذهب وأين ذهبت أنت؟ أنا في طريقي إلى الجزيرة المهجورة، بالضبط إلى حيث يتجه وحش اليد البحري الآن. إذا قلت أنك رأيته وحتى رأيتني، فلا بد أن شيئا ما يحدث هناك لا نفهمه بعد. حلقوا بطائرتكم المسيرة إلى هناك أيضا. امسحوا الساحل والأقواس الصخرية والضباب الكثيف فوق الماء. بجانب الجزيرة هناك بحيرة. إن كان الوحش يتواجد هناك حقا، فقد تظهر الدرون حركات لا أراها من هنا.
انتبهوا بشكل خاص لحافة البحيرة. هناك حسب التقارير القديمة يفترض أن يكون الأكثر نشاطاً، وتفحصوا كل حركة أمواج غير عادية مهما بدت صغيرة. أشعر بالفعل كيف يتغير البحر، الأمواج تضرب بعنف أكثر وكأن شيئاً يدور تحت السطح. سأذهب أبعد، أقرب إلى الساحل، أقرب إلى ما يكمن هناك في الأسفل. هل هناك 3 وحوش بحر اليد بالداخل؟ ظننت أنه يوجد وحش بحر يد واحد فقط، لكن الآن هناك 3 وحوش بحر يد. أنا خائف، لا أعرف. لنكمل الطيران. رومي هناك في الأسفل، أليس كذلك؟ بلى، لابد أنها رومي. ترون يا أصدقاء، لابد أن رومي على لوح التزلج. أتعرف عليها من شعرها؟ هذه رومي، هي تبحث بالطبع أيضا عن وحوش اليد البحرية. ترون إنها رومي حقا، هي تقف على لوح التزلج. نانسيستا في اسمي وتبحث عن وحش البحيرة، لكن أليس هذا خطيرا أن تكون وحدك تماما على هذه البحيرة الكبيرة بلوح التزلج؟ لقد سمعتم رومي على الهاتف، إنها تريد بشدة أن تهزم وحش البحر، لكن أتمنى أن ننجح في ذلك معا أيضا. لذلك ضعوا إعجابا لي جميعا الآن. نبحث عن وحش اليد البحري ونأمل أن نجده أيضا، لكن البحيرة كبيرة جدا. هناك لوح تزلج آخر بالأسفل، هل تراه؟ نعم أرى، وهناك 2 آخران، لكن هذا ليس رومي. هل هناك 3 وحوش بحر اليد بالداخل؟ ظننت أنه يوجد وحش بحر يد واحد فقط، لكن الآن هناك 3 وحوش بحر يد. أنا خائف، لا أعرف. لنكمل الطيران. رومي هناك في الأسفل، أليس كذلك؟ بلى، لابد أنها رومي. ترون يا أصدقاء، لابد أن رومي على لوح التزلج. أتعرف عليها من شعرها؟ هذه رومي، هي تبحث بالطبع أيضا عن وحوش اليد البحرية. ترون إنها رومي حقا، هي تقف على لوح التزلج. نانسيستا في اسمي وتبحث عن وحش البحيرة، لكن أليس هذا خطيرا أن تكون وحدك تماما على هذه البحيرة الكبيرة بلوح التزلج؟ لقد سمعتم رومي على الهاتف، إنها تريد بشدة أن تهزم وحش البحر، لكن أتمنى أن ننجح في ذلك معا أيضا. لذلك ضعوا إعجابا لي جميعا الآن. نبحث عن وحش اليد البحري ونأمل أن نجده أيضا، لكن البحيرة كبيرة جدا. هناك لوح تزلج آخر بالأسفل، هل تراه؟ نعم أرى، وهناك 2 آخران، لكن هذا ليس رومي. يترب أكثر إسزيه هنية زي المنتيكونس. كري بشدة أن أعرف من هذا. دعنا نرى من هو حقا على هذا القارب. حسنا، إنهما مجرد سائحين يهربان، إنهما خائفان. انظر، إنها تذهب اتجاه واحد فقط. أنت تراها، إنهم يهربون، يركضون، يسبحون بعيدا ويجدفون بسرعة فائقة، يريدون بلوغ الشاطئ، يريدون مغادرة البحيرة. طبعا خائفون من وحش اليد البحر. كنت أخاف أيضا لو كان هناك وحش يد بحري عملاق في البحيرة، لكن أين هو وحش اليد البحري؟ هناك، أنتم ترون يا جماعة، هذا وحش اليد البحيري. يمكنكم رؤية اليد، وهذا الجسم اللزج الذي يشبه الدودة. إذا نحن بالتأكيد في البحيرة الصحيحة، لكن السؤال هو أين ذهبت رومي بلوح للتزلج؟ لا أعرف. على أي حال وحش اليد البحري غاص، إنه تحت سطح الماء. لكننا نبحث عن رومي، كانت للتو على البحيرة الكبيرة بلوح التزلج واختفت. ماذا لو حدث شيء لرومي؟ ماذا لو ابتلع وحش البحيرة رومي؟ لا أريد سماع ذلك على الإطلاق، وأنت تعلم أن رومي قوية جدا، إنها لا تخاف من هذا الوحش. ضعوا إعجابا لرومي، أنتم تعرفون، أنتم تستطيعون. لكن أين ذهب الوحش حقا الآن؟ لا يمكن أن يكون قد اختفى هكذا ببساطة. انظروا لأسفل، مركب الشراعي، يمكنكم رؤية الشراع الأحمر. باللون الأحمر؟ لماذا الشراع أحمر؟ سأقترب أكثر، لعلها رومي، لعلها غيرت قاربها. هذا ممكن بالطبع، مع الرياح قارب الشراع كهذا أسرع بكثير. هذه ليست رومي، هؤلاء أيضا أناس يحاولون النجاة. طبعا انظر أين يذهب، يريد اليابسة، فالوحش هناك، يجب أن نطير إلى الخلف. نطير الآن بالاتجاه المعاكس بالضبط حيث غادر الشراعي. نأمل أن نجد هناك أخيرا وحش يد البحر. والآن تعرفون لماذا هذا وحش اليد البحرية، قلت للتو، ها هو وحش اليد البحرية. هل هذا مقرف؟ لكن لا يمكننا فعل الكثير. انظروا كم هو كبير. أولا اليد فقط، ثم هذا الجسد كله، هذه الدودة كلها. أظن طوله 50 مترا، لا أعرف. لا يمكننا بطائرتنا المسيرة بأي حال الطيران تحت الماء. هذه طائرة مسيرة برية مائية، لذلك يجب علينا الآن أن نواصل الطيران ونحذر رومي بأننا رأينا الوحش هناك بالضبط في البحيرة. الآن تفهمون لماذا هذه جزيرة مهجورة. البحيرة كلها محاطة بالجبال، سرية بالطبع، ولهذا انسحب وحش اليد البحري إلى هنا. هناك يعيش. فقدنا وحش اليد البحري،
لنبحث على الخريطة أين قد يكون لنرى. للأسف خسرنا وحش اليد البحر، لكن لا يزال لدينا مكانان آخران، السفينة الغارقة أو صندوق الكنز السري، لكن لا يمكننا الطيران إلى الأخير إلا عند 10,000 إعجاب. لذا اتركوا إعجابا الآن جميعا حتى نصل إلى 10,000 إعجاب، وسنطير الآن فورا بطائرتنا المسيرة إلى السفينة الغارقة. لقد رأيتم السفينة الغارقة على الخريطة والبحيرة مليئة بالسفن. نأمل ألا تكون الخريطة علامة سيئة وأننا لن نرى الآن سفينة غارقة محطمة حقا. سنحلق معكم الآن فوق المنطقة بأكملها وخاصة الشاطئ. ترون ذلك؟ هنا شاطئ ومياه جنبا إلى جنب. هل تظن أن رومي سيكون هناك؟ لا يمكننا معرفة ذلك إلا بمشاهدة هذا الفيديو حتى النهاية والضغط على زر الإعجاب. ألا تودون أن تعرفوا؟ لا، رومي وسيهان مونستر يتقاتلان لأول مرة. تشاهدون هذا مباشرة هنا يا جماعة. رومي تحاول هزيمة وحش اليد البحري، وترون مدى قوة رومي. لديها فرصة جيدة جدا. وحش اليد البحري غطس تحت الماء. رومي ليس لديها فرصة وهو تحت الماء. بالطبع. لماذا؟ رومي ربما تستطيع حبس أنفاسها لدقيقة أو دقيقتين مثلنا، لكنكم رأيتم وحش اليد البحري تلقى ضربات قوية من رومي. يا جماعة الكل يضع إعجابا الآن لرومي. إنها مقاتلتنا، فتاتنا المفضلة، شخصيتنا المفضلة. أنا أطير الآن لأعلى لكي نحصل على رؤية أفضل، لكنني لم أعد أرى وحش اليد البحري. أين ذهب الوحش الآن فجأة؟ لكنكم ترون كم الماء قذر. في كل مرة كان وحش اليد البحري موجودا بالطبع، لكن علينا فقط أن نبحث عن وحش يد بحرية. نعم بالطبع، لكن يكفي أن تطل اليد من الماء، عندها سنعرف فورا. وأنتم أيضا ستعرفون الآن أن وحش اليد البحري بأكمله تحتها. انظروا، بعض الناس يجلسون تحت الأشجار يبحثون عن الظل من وحش البحيرة اليدوي. ربما لا يعلمون أن وحش البحيرة اليدوي موجود الآن تحديدا في هذه البحيرة عند السفينة الغارقة. انظروا هنا، يمكنكم أن تروا الآن يا رفاق. ها هي السفينة، ترونها؟ سنطير الآن إلى السفينة لكنها لم تغرق بعد. إنه ليس مجرد سفينة، بل هما حتى سفينتان، وهم طوال للغاية. السفينة تستطيع بالتأكيد هزيمة وحوش البحر، لكن الجيد هو أن السفن لا تزال تبحر في البحيرة. الحمد لله يا جماعة، اتركوا إعجابا كبيرا. سنطير الآن. لا، وحش اليد البحري يهاجم السفينة. لا أصدق ذلك. اليد تهاجم السفينة والسفينة تغرق. بالطبع دمرت السفينة ببساطة على يد وحش البحر. لقد رأيتم مدى قوته، ولهذا السبب أيضا السفينة الغارقة على خريطتنا، وكنت أظن أن هذا مجرد علامة سيئة، لكنكم رأيتم الآن مباشرة وحش البحر اليدوي دمر سفينة كبيرة كاملة. هناك سفينة أخرى أمامكم، هل ترونها؟ إنها على الشاطئ ورمادية بالكامل، ولكنه لم يدمر بعد. إنه لا يزال كاملا وسليما. سأطير إلى هناك، فهي تبدو مهجورة كسفينة أشباح. هل تعتقد أن الناس غادروا السفينة بسرعة كبيرة لأنهم رأوا للتو كيف دمر وحش البحر سفينة؟ بالطبع سأغادر ذاك فورا. أيضا السفينة الثانية يمكنها تدمير وحش اليد البحري أيضا، لكن ربما اختبأت رومي على متن السفينة. سأحلق فوق السطح كله. ترون الطابق العلوي من السفينة لا يوجد أحد. لا يوجد أحد على متن السفينة، لقد فروا جميعا. هرب. أنا الآن أتفقد السفينة ببطء، لكن لا أرى شيئا. لا يوجد أحد حقا. أتمنى أن ميكتي وحش البحر الآن. السفينة اسمها أوشيانر مثل المحيط، مع أنها في نهر أو في بحيرة. سنعود يا أصدقاء، يجب أن نعود إلى اليابسة. هناك قاتلت رومي وحش البحر اليدوي، ولكننا للأسف فقدنا رومي. ربما لا تزال على اليابسة. ها هي سفينة أخرى وهي لا تزال تبحر. لا، لقد نجت. السفينة ما زالت تواصل الإبحار، لكن لا يمكننا فعل شيء. ماذا لو هاجم وحش اليد البحري السفينة مرة أخرى؟ فقط شخص واحد هذه فرصة ضد وحش اليد البحري، وهذا هو رومي. كلنا نعلم أن رومي أقوى من وحش اليد البحري، لكني لا أجده. لم أعد أجد رومي أيضا. دعنا نعود إلى الخريطة. لدينا أماكن أخرى يمكننا الطيران إليها. هل تعتقد أن رومي هرب بعد القتال؟ دعنا نرى. وحش اليد البحري دمر سفينة للتو، وقد رأيتموه بأنفسكم. سنطير بطائرتنا المسيرة الآن مباشرة إلى هذا المنارة. من هذا المنار نرى البحيرة كلها. يجب أن ننقذ رومي ونهزم وحش اليد البحري. سنطلق الدرون في 3 2 1. نحن الآن عند المنار في منتصف البحيرة. يمكننا الآن فقط أن نأمل أن تكون رومي هناك ووحش اليد البحري. هل تلاحظون شيئا؟ الماء أخضر سام بالكامل. هذا ليس مؤشرا جيدا، بل هو علامة على أن وحش البحيرة موجود هنا الآن بالذات. نحلق فوق البحيرة معكم ونبحث عن وحش اليد البحري. البحيرة خضراء. ليه ها هو ده؟ هو وحش اليد البحري. ليه؟ حقا؟ ماذا يفعل؟
لا أعرف، يختفي مجددا. أصدقائي، ترون بأنفسكم وحش البحر يفعل ما يشاء. مع أن البحيرة خضراء مثل البطيخ، يغوص وحش اليد البحري ببساطة. أين رومي؟ ما أعرف أين رومي، لكني لاحظت أن وحش اليد البحري بدأ يخاف منا ببطء. صحيح، أنت محق، إنه يهرب في كل مرة من بحيرة كبيرة إلى بحيرة صغيرة، والآن إلى أصغر بحيرة، وفي كل مرة نرى فيها وحش اليد البحري يغوص ويغوص أسرع بكثير. ما كنا في المرة الماضية دمرت سفينة كاملة، الآن نراها وقد اختفت. هذا بفضلكم، لأنكم أعطيتم إعجابات كثيرة، وبهذا تساعدون رومي أيضا. والخبر الجيد هو أننا معكم ومع رومي لدينا فرصة لهزيمة وحش البحر الشرير هذا. انظر هنا على اليسار، هل ترى هذا العشب؟ عشب البحر. ماذا لو كانت يد مختبئة هنا؟ ليس اليد فقط، الوحش كله قد يختبئ تحت العشب. فلنطير الآن معكم أقرب إلى هذا العشب ونفتش بالكامل. لكن احذر، يجب أن تتأكد ألا تدخل طائرتنا المسيرة هناك. سأحرص حقا، فهذه طائرتنا المسيرة الوحيدة. إذا تحطمت فلن يكون لدينا طائرة مسيرة بديلة. إن لمست الطائرة المسيرة الماء انتهى كل شيء، ولن نستطيع مساعدة رومي، وعلينا مساعدتها حتما. علينا أن ننجح معا هنا في الخارج. علينا هزيمة وحش اليد البحري الشرير هذا. انظروا، لكنني لا أرى شيئا. هل ترون شيئا؟ أنا، ها هي اليد، ها هي اليد، ترونها؟ اليد تبرز من العشب من الماء. لقد كنت على حق، وحش اليد البحري يختبئ تحت العشب، لكنه غاص مجددا. ماذا سنفعل باليد الآن؟ الماء أصبح أصفر ببطء، إنه يتغير لونه أكثر فأكثر. أو ربما وحش البحر ينتظر مهاجمتنا، لذلك أفضل التحليق عاليا بطائرتنا المسيرة بدلا من الانخفاض كثيرا. حسنا يسعل ديكلان، ونلقي نظرة على البحيرة بأكملها ونرى اليد في البحيرة. ما أعرف أين ذهبت، أنا أيضا لا أعرف. هل ترون وحش اليد البحري؟ لكن ما ألاحظه هذه المرة هو أن رومي ليست عند البحيرة على الإطلاق. لقد التقينا برومي عند كل بحيرة. لم نجد رومي عند البحيرة فقط. معك حق تماما، سأطير إلى آخر البحيرة، ربما يختبئ رومي على اليابسة. أو أن وحش البحيرة كان فخا، لكننا نقترب بالدرون من النهر. انظروا، يا مقعد وحيد على ضفة البحيرة. سايسيبوز، هذا يدعو للجلوس عليه. ترون الآن لون البحيرة أيضا. هذا عمد سبي سمنفة. البحيرة خضراء سامة حقا، بس هناك يسكن وحش البحيرة اليدوي. لقد أطلق وحش البحيرة اليدوي مواد كيميائية حقا، لكن هل تظن أن هناك أحدا في هذا الخليج عند هذا الشاطئ؟ ربما على الجانب الآخر، ربما نطير إلى الجانب الآخر من البحيرة. هذه فكرة جيدة جدا. دعنا نطير بحذر بالدرون إلى الجانب الآخر. أتغلقوا؟ شاهدوا الفيديو كاملا من فضلكم، وأعيدوا تشغيله. شاهدوه 4 أو 5 مرات، لأن الآن من المهم جدا أن ننقذ رومي، لأننا لم نرى رومي حتى الآن. أين ذهبت؟ هي رومي وهي تقاتل في التسليم. إنها تخسر. لماذا تخسر الآن؟ إنها تخسر أمام وحوش بحرية بأياد، وكنت أظن دائما أن رومي هي الأقوى في العالم. ترون يا أصدقاء، طائرتنا تسقط. لا، هذا مستحيل. رومي، سننقذك. يجب أن نذهب لرومي وننقذها فورا. للأسف خسرنا وحش اليد البحر، لكن لا يزال لدينا مكانان آخران، السفينة الغارقة أو صندوق الكنز السري. لكن لا يمكننا الطيران إلى الأخير إلا عند 10,000 إعجاب، لذا اتركوا إعجابا الآن جميعا حتى نصل إلى 10,000 إعجاب. وسنطير الآن فورا بطائرتنا المسيرة إلى السفينة الغارقة. لقد رأيتم السفينة الغارقة على الخريطة، والبحيرة مليئة بالسفن. نأمل ألا تكون الخريطة علامة سيئة، وأننا لن نرى الآن سفينة غارقة محطمة حقا. سنحلق معكم الآن فوق المنطقة بأكملها، وخاصة الشاطئ. ترون ذلك؟ هنا شاطئ ومياه جنبا إلى جنب. هل تظن أن رومي سيكون هناك؟ لا يمكننا معرفة ذلك إلا بمشاهدة هذا الفيديو حتى النهاية والضغط على زر الإعجاب. ألا تودون أن تعرفوا؟ لا، رومي وسيهان مونستر يتقاتلان لأول مرة. تشاهدون هذا مباشرة هنا يا جماعة. رومي تحاول هزيمة وحش اليد البحري، وترون مدى قوة رومي. لديها فرصة جيدة جدا. وحش اليد البحري غطس تحت الماء. رومي ليس لديها فرصة وهو تحت الماء. بالطبع. لماذا؟ رومي ربما تستطيع حبس أنفاسها لدقيقة أو دقيقتين مثلنا، لكنكم رأيتم وحش اليد البحري تلقى ضربات قوية من رومي. يا جماعة، الكل يضع إعجابا الآن لرومي. إنها مقاتلتنا، فتاتنا المفضلة، شخصيتنا المفضلة. أنا أطير الآن لأعلى لكي نحصل على رؤية أفضل، لكنني لم أعد أرى وحش اليد البحري. أين ذهب الوحش الآن فجأة؟ لكنكم ترون كم الماء قذر. في كل مرة كان وحش اليد البحري موجودا بالطبع، لكن علينا فقط أن نبحث عن وحش يد بحرية. نعم،
بالطبع، لكن يكفي أن تطل اليد من الماء، عندها سنعرف فورا، وأنتم أيضا ستعرفون الآن أن وحش اليد البحري بأكمله تحتها. انظروا، بعض الناس يجلسون تحت الأشجار يبحثون عن الظل من وحش البحيرة اليدوي. ربما لا يعلمون أن وحش البحيرة اليدوي موجود الآن تحديدا في هذه البحيرة عند السفينة الغارقة. انظروا هنا، يمكنكم أن تروا الآن يا رفاق، ها هي السفينة، ترونها؟ سنطير الآن إلى السفينة لكنها لم تغرق بعد. إنه ليس مجرد سفينة، بل هما حتى سفينتان، وهم طوال للغاية. السفينة تستطيع بالتأكيد هزيمة وحوش البحر، لكن الجيد هو أن السفن لا تزال تبحر في البحيرة. الحمد لله يا جماعة، اتركوا إعجابا كبيرا، سنطير الآن. وحش اليد البحري يهاجم السفينة، لا أصدق ذلك، اليد تهاجم السفينة والسفينة تغرق. بالطبع دمرت السفينة ببساطة على يد وحش البحر، لقد رأيتم مدى قوته، ولهذا السبب أيضا السفينة الغارقة على خريطتنا، وكنت أظن أن هذا مجرد علامة سيئة، لكنكم رأيتم الآن مباشرة وحش البحر اليدوي دمر سفينة كبيرة كاملة. هناك سفينة أخرى أمامكم، هل ترونها؟ إنها على الشاطئ ورمادية بالكامل، ولكنه لم يدمر بعد، إنه لا يزال كاملا وسليما. سأطير إلى هناك، فهي تبدو مهجورة كسفينة أشباح. هل تعتقد أن الناس غادروا السفينة بسرعة كبيرة لأنهم رأوا للتو كيف دمر وحش البحر سفينة؟ بالطبع سأغادر ذاك فورا. أيضا السفينة الثانية يمكنها تدمير وحش اليد البحري أيضا، لكن ربما اختبأت رومي على متن السفينة. سأحلق فوق السطح كله، ترون الطابق العلوي من السفينة، لا يوجد أحد. لا يوجد أحد على متن السفينة، لقد فروا جميعا. هرب. أنا الآن أتفقد السفينة ببطء، لكن لا أرى شيئا، لا يوجد أحد حقا. أتمنى أن ميكتي وحش البحر الآن. السفينة اسمها أوشيانر مثل المحيط، مع أنها في نهر أو في بحيرة. سنعود يا أصدقاء، يجب أن نعود إلى اليابسة. هناك قاتلت رومي وحش البحر اليدوي، ولكننا للأسف فقدنا رومي، ربما لا تزال على اليابسة. ها هي سفينة أخرى وهي لا تزال تبحر، لا لقد نجت. السفينة ما زالت تواصل الإبحار، لكن لا يمكننا فعل شيء. ماذا لو هاجم وحش اليد البحري السفينة مرة أخرى؟ فقط شخص واحد لديه فرصة ضد وحش اليد البحري، وهذا هو رومي. كلنا نعلم أن رومي أقوى من وحش اليد البحري، لكني لا أجده، لم أعد أجد رومي أيضا. دعنا نعود إلى الخريطة، لدينا أماكن أخرى يمكننا الطيران إليها. هل تعتقد أن رومي هرب بعد القتال؟ دعنا نرى. وحش اليد البحري دمر سفينة للتو، وقد رأيتموه بأنفسكم. سنطير بطائرتنا المسيرة الآن مباشرة إلى هذا المنارة. من هذا المنار نرى البحيرة كلها. يجب أن ننقذ رومي ونهزم وحش اليد البحري. سنطلق الدرون في 3، 2، 1. نحن